دايما. صحتين ابن عمي. صحة قبرني. ان شاء الله انا ابن عمي. اسمعي انت وياها وياها وياها، كأنه بيتمكم في بحصة، فبقوها شو القصة؟ شو لطفية خانم؟ شو الدبارة؟ ما في شيء ابدا ابن عمي. هدهد ارغي، شو القصة؟ ما في شيء ابن عمي ابدا، ما في شيء. فايزة ولا قلة؟ أنا ليش عم عذب حالي؟ ليش عم باخذ وبعطي معكم؟ سعاد تعالي يا بي، تعالي قديم شقيتي، تعالي. أمرك يا بي. ايه يا بي، يا عمري انتي، شو قصة أمك وخالاتك؟ هاتي لشوف. مين؟ أنا وحدة منهم؟ هاتي لشوف شو قالت. شو ها؟ عيدي عيدي، ما فهمت؟ بدهم يأمنوا على حالهم؟ ياه لا تصدق ابن عمي، هي وحدة فسادة والله. لقص لسانك قص هلا بفرجيكي. خرسي سعاد صغيرة ما لها فسادة، بس انتو اللي بترغوا. والله والله اللي بيقرب ناحها لبلبس عينتين والتنتين، عم تفهموا؟ اسمعي انت وياها وياها وياها، انا هلا رايح لعند بيت اهلي، وبس من رجعت بدكم تشرحوا لي اياها هي بالقلم نشرح شلون بدكم تأمنوا على حالكم. ماشي؟ ماشي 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 ابن عمي. بدهم يأمنوا على حالهم. الله يخليك يا ابن عمي، والله عم تكذب. ايه ابن عمي. والله لموتك يا كذاب.